احمر هكا كيف صح. شنو الالوان هذه الكل؟ look look حاسيلو. عندي ثقة في روحي، في لبستي مش grave، محترمه، جوي باهي، معناها ما عنديش علاش باش نتقلق. عسلامة. سلام. يا لالا منين جيتنا؟ جيتكم من بومهل بساتين. مرحبا بيك معانا. نقصد من كوكب، يعني من كوكب؟ والله كوكب زهرة. يمكن كوكب احمر هكا كيف صح. كيما تحب انت، اي كوكب حاسيلو. شنو الالوان هذه الكل؟ look look حاسيلو. كيبوب، يعني ال Korean songs، BTS، EXO، BLACKPINK، المغنيين الكوريين، فهمت. قداش خذا منك المكياج هذا باش عملته؟ صباح جوغ نص ساعة كيكا. نص ساعة وانت تمكيش كعب هكاك. اي. وال coupe هذيا؟ ال coupe عندي presque تويكا عامين عملتها هكاكا اكثر. كيبوب. اي هكاكا. شكون l'idole نتاعك في الكيبوب؟ والله لا سمعتك سامحني. l'idole نتاعك في الكيبوب شكون تبع؟ يعني BTS؟ BTS اي، وبرشا groupات اخرين حاسيلو. بلاك بينك. بلاك بينك، توايس، ستراي كيدز، ايتيز، برشا برشا groupات حاسيلو. المهم اليوم جينا عندنا événement تاع K-pop déjà، ومعايا صاحبتي. لا لا ما نغنيش، اما événement تاع danse والكل و ام danse؟ لا، اختي صاحبتي تعمل بحالها، فهمت. كهو جينا نتفرهدوا اليوم، عطله وذيك هي، فهمت. لقيت نقد معناتها من المجتمع التونسي على ال look نتاعك ولا؟ من الاول اي، خاطر كان شعري ياسر قصير، عرفت كي كنت عادة ديما يقولوا لي طفل ولا حكايه. بعد من الاول ساعة تقلقت من الاول، اما مالك ça va ما قلقتنيش، خاطر عندي ثقة في روحي، في لبستي مش grave، محترمه، جوي باهي، معناها ما عنديش علاش باش نتقلق. داركم قابلين الحكاية؟ اي عادي عادي. تقلقهم؟ لا لا normal، مانيش عامله حاجة weird ولا هكايا غريبة على عباد، حاجة عادية تتسمى. déjà توكا مجتمعنا تبدل، ولا اي عبد تلقى شعره اخضر، rose، احمر، معناها فهمت، كل واحد في ال look نتاعو. donc انت فرحانة بال look نتاعك؟ اي، ومرتاحه فيه خاصة. مرتاحة. مرتاحة. كيفاش الساعة، شنو اللي inspiré ك باش تعمل à part ال K-pop، يعني علاش ال look هذا بالذات؟ لقيت فيه راحتي الحقيقة، وديما هو تبع زينة البنية، هو خلينا نقول شعرها طويل، حتى كان مش طويل يبدا موجود يعني. هي الحق حسيت روحي مرتاحة، ريت انا حتى كي قصيت شعري نهار الحجام تقص لي في شعري حاسة روحي كي نفسيتي ارتاحت، فهمت. الحقيقة كل مشي الحجام ولا حجامة كي يبدا يقص لي في شعري نحس روحي مرتاحة، كل واحد وشنو فيش يرتاح. ويقول لك البنية تقص شعرها بعد خلينا نقولوا ازمة. اي هو صحيح، من الاول هكاكا، فهمت، جاتني كل مش dépression ولا حكاية، حسيت روحي مخنوقه، فهمت، كيما اي طفل ولا اي طفل في الدنيا هذايا. قلت c'est bon نمشي نقص شعري باش نبدل ال look نتاعي ونرتاح. مشيت قصيت شعري hop تحت وبدلت ال look نتاعي. شنو تحلم تولي؟ ان شاء الله hôtesse. hôtesse de l'air؟ اي ان شاء الله قدرة ربي. علاش hôtesse de l'air؟ نحب سفر، واحد ديما يشوف عباد جديدة، ثقافات جديدة، لغات جديدة تتعلم، فهمت. so قد ما تسافر قد ما تستكشف حاجات وتبدل الوجوه كما يقولوا فيها بالتونسي يعني انا عرفتك ديما نحب نبعد حاجات لبرا، مترجمة، hôtesse، في الصحافة كذا، نحبك الحاجات ال cool، فهمت، مش تقعد في بيرو قاعدة ولا تخدم ولا. باش نرجع نسالك على المكياج، est-ce que فما brand معينة كوريه تستعمل فيها ولا مكياج تونسي؟ لا مكياج تونسي، اما انا كان نلقى الحق نشري، اما الاكثرية تونسي، فهمت، ديما من الباجي ولا لا الحق عادي على بعض. اختي تشري وانا نستعمل الساعة، ما نشريش انا، فهمت، اختي تشري وانا ديما نقد. يعطيك الصحة لاله نورت.